ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ما شاء الله. سبحان الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ما شاء الله. سبحان الله. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم. ما شاء الله. سبحان الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها
شاء الله. نزلا من غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. والأرض وما طحاها. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق